السلام عليكم. لاعب كده وبرزوق عايز اعمل ماتش. تعالى انت مثلا. لا انا خلينا بره الموضوع. ماشي لا خليك تختار حاجه من الثلاجه. تعالى تعالى. مين ده؟ عايز اختار اي نفس الثلاجه. يا زود. تعالى انت مثلا. اختار اي حاجه من الثلاجه. لا حاجه ببق حاجه ببق. ايه؟ عصير برتقال؟ عصير برتقال. تمام ماشي. ينفع الكنز دوت لو فتحته يصب عصير برتقال؟ تمام ماشي. ممكن بس كوبايه؟ يلا يا عم لازم بيعمل ايه؟ احط على ايه؟ خد يا ايه ده؟ جدع انت. ايه ده؟ هو عادي عصير برتقال عادي. ايوه عصير برتقال. جدع خد اقول لك بس ايه اللي انت بتعمله؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ استنى طيب انفعلوا يا جدعان. ايه اللي انت بتعمله ده؟ ازاي كان كاكولا يطلع برتقال؟ سبحان الله. انت اللي طب اطلع واحد تاني وتعمله؟ لا شفت يبقى دي. لا هو اللي اختار. بس على فكره